اليوم نهار عادي بحال اي نهار، فطور بسيط، شوية ديال الخدمة، شوية ديال المشي وسط الخضرة، ولا حاجة استثنائية ولا حدث كبير. ولكن وانا كندور تما جا في بالي واحد السؤال: شحال من نهار زوين داز من حياتنا وحنا ما عشناش؟ شحال من صباح فقنا فيه بصحتنا ولكن ما انتبهناش لهاد النعمة؟ شحال من مرة جلسنا مع ناس كنحبوهم ولكن عقلنا كان مشغول بشي حاجة اخرى؟ وشحال من لحظة كانت تستاهل نفرحوا بها ولكن حنا كنا كنفكروا غير في شنو ناقص. بعض المرات كنعيشوا حياتنا بحال الا في سباق طويل، كنفيقوا مزروبين، كنعسوا وحنا عيانين، وما بيناتهم غير الجري، جري على المسؤوليات، جري على المستقبل، وجري على المشاكل، حتى كنساو نعيشوا. كنبقاو نقولوا منين يتحل هذا المشكل غنرتاح، منين نكمل هاد الخدمة غنفرح، منين نوصل لهاد الهدف غنعيش مزيان. ومن بعد كيدوز الوقت، كيدوز النهار وشهر وعام وحنا باقي كنتسناو. واليوم وانا وسط الطبيعة فهمت حاجة: الحياة ما كتسناش حتى تكونوا واجدين ليها. الحياة كدوز، كل نهار كياخد معاه جزء من العمر، وكل لحظة كتفوت وما كترجعش. وانا جالسة اليوم ما كان عندي حتى شي انجاز كبير، وما كان حتى شي خبر استثنائي، وما تبدل حتى شي حاجة كبيرة في حياتي، غير نهار عادي بحال بزاف ديال الايام دازو. ولكن الفرق انني وقفت شوية، وقفت كنشوف، ووقفت كنفكر، وقفت كنعيش اللحظة بدل ما نبقى كنجري. وحسيت باللي بعض المرات المشكل ماشي في قلة السعادة، المشكل اننا مزروبين عليها بزاف، كنبقاو نقلبوا عليها في شي حاجة كبيرة، في انجاز كبير، في خبر زوين، في شي حلم بعيد، وما كنتبهوش باللي الحياة كتكون زوينة حتى في الايام العادية. وشحال من مرة اختي كانت عندنا نعم كبيرة ولكن عينينا كانوا على حاجة اللي ما عندناش. وشحال من مرة ضيعنا فرحه اليوم بسبب الخوف من الغدا او الندم على البارح. ومع الوقت كنكتشفوا باللي اجمل اللحظات ما كانتش هي اللحظات الكبيرة، كانت هي هذوك اللحظات البسيطة اللي دازت بسرعة وما عطيناهاش قيمتها. ودابا اختي ما تخليش حياتك كلها تولي انتظار، انتظار لشي حاجة توقع، ولا شي حلم يتحقق، ولا شي مشكل يسالي. عيشي هاد النهار، خدي منه اجمل ما فيه، حتى الا كان بسيط، وحتى الا ما كانش كامل، وحتى الا كانت فيه بعض الهموم. حيت بعض المرات السعادة ما كتكونش في شي حاجة كبيرة كنجريو وراها، السعادة كتكون حدانا، ولكن حنا اللي ما كنوقفوش باش نشوفوها. وغادي نختم بحاجة وحده اختي: ما تسنايش الحياة تبدل كاملة باش تفرحي. فرحي بهاد اللحظة، بهاد النهار، وبهاد النعم الصغيرة اللي عندك دابا. حيت بعض المرات اللحظات اللي كنعتبروها عادية اليوم هي نفسها اللي غادي نتمناو نرجعوا ليها غدا. ونتمنى من الله يعطينا راحة البال ويخلينا نشوفوا النعم اللي عندنا قبل ما يفوت الوقت، ويجعل ايامنا زوينة وقلوبنا قانعه، ويعطينا الرضا اللي يخلي الانسان مرتاح حتى وسط التعب.